سلام البنات، سلام حبوباتي، سلام خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير بصحتكم ومهنيات يا ربي. اليوم معي انا ام سيف الدين باذن الله، راني حندير لكم تدبيره سهلة مهله بحاجة يعني رايحين ترموها بالك des boîtes رايحين ترموهم ولا راكم حاطينهم هكا في الدار ما راكمش موحدينهم دايرينهم كامل كيف كيف. راني حندبر عليكم وندير لكم هاد الفكرة هذه باش هكذا توحدوا كامل les boîtes اللي عندكم في المطبخ ديالكم. قبل ما نجوزو للفيديو نقول لكم ما تنساوش ديروا لي j'aime لهاد la vidéo، partage الا قدرتوا، اشتراك في القناة الى اول مرة تشوفوا القناة ديالي، وفرجه ممتعة. اذا هنا البنات باش نخدموا العلب كيما هادوما واش نسحقوا هنايا. دوك انا هاد الكاغط هدايا اللاصق خلاص لي، شفتوا هذاك الاوراق الملونة تاع الدراري الصغار اللي يتلصقوا تلقاوهم عند المكتبات اللي يلصقوا هادوك، تلونوهم قبل هما، تحكموا ورقة تحطوها هكا تحتها الجرنان كيما هكذا، تحكموها تحطوها وتلونوها بهذا البخاخ هدايا، باش اسكرو يبان هاوليك. Numéro 4 mat black، four mat black، voilà. تلونوا الورقة هذيك ومن بعد تقطعوها وتلصقوها هنايا، bien sûr تنظفوا هادوما مليح، وهادو تحكموهم وحدهم وتبخوا عليهم بهذا هكذا، وتبخي على الغطاء ديالك هكذا. هذه بالنسبة اللي تحب دير les boîtes تاعها هكذا بهاد les plaques. الا ما حبيتيش بهاد les plaques، حبيتي تصبغيهم كامل وتكتبي فوقهم، ديري كيما راح ندير انا تاني هذه. Bien sûr que تكون البواطه تاعك تكون نقيقيه، تحكمي la boîte وتحكمي الصبيغه هذه كيف كيف هكذا. تبداي اي بواطه فارغة تاع الزجاج تكون عندك تقدري ديريها تاع مايونيز، تاع تقدري ديريها هكا وترديها les épices، parce que كيما دوكا رانا نشوفوا les épices بزاف ودخلنا يعني الاطباق ديالنا les épices بزاف، ce qui fait خصونا تاني les boîtes بزاف، ماذا بينا نوحدوهم كاع هكا هكذا. سيو من بعيد شوية هكا، ندورها برك هنا. اللي تحب les épices تاعها يبانو، واش دير قبل ما تبداي تصبغيها اختي؟ ديري عليها سكوتش هذاك تاع الكاغط، تلصقي لها سكوتش وين المنطقة اللي ما كيش حبتها تتصبغ، تلصقي عليها كامل صاير داير بالسكوتش و تفابوريزي بهاد ال vapo هدايا. ينشف يولي mat، كي ينشف يولي mat هكذا، ما يوليش يلمع. هاي اذا هذه هي الطريقة تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم، باش تحصلوا على boîtes بزاف الا كانوا عندكم les boîtes بزاف. اذا البنات هم ليك les boîtes تاعنا، هم ليك انا عندي des boîtes كبار وعندي الصغار، surtout وحده هكايا كي تكون عروسه جديدة ومازال ما عمرتش دارها وما عندهاش باش تعمر دارها، تقدري تستفادي اختي بهاد les boîtes هادوما، راحين يساعدوك بزاف هكذايا. وإلا ما حبيتيش هاد اللصيقات هادو، ما حبيتي ديري الفكرة الثانية ديالي، تقدري ديريها خير. انا هذيك ساعدتني خير، علاش؟ باش ما نضطرش هادو ما نحيهم ونعاود نزيد نبلاصي واحد اخرين كي تتغسلوا، راكم فهمتوني. تقدري تغسليه حني هكا من الفوق للفوق، mais راح يروح هدايا ماشي في الغسله الاولى، الغسله الثانية عفوا، الثالثة، الرابعة اللي يروح. الغسله الاولى ما يروحلكش، يعني على ضمانتي، parce que انا déjà غسلتهم وما صرا لهم والو. باش كتبت، سمحوا لي زغت la cam، باش كتبت ب l'effaceur، هاوليك l'effaceur، تكتبي واش حبيتي، les épices اللي راكي حبتهم ولا المكونات اللي راكي حبتهم ب l'effaceur برك، هاوليك هذا مكان. اما بالنسبة لهذه اللي صبغتها complet كيف كيف، يعني نفس الفكرة، نحكم l'effaceur ونكتب هاي ليك. مثلا زنجبيل، voilà راني مجينيه شوية ما نقدرش نكتبها مليح. ها هاي ليك هكذا، تقدري حتى تخبشيها هكا باش تبان شوية شابه كيما les boîtes اللي يتباعوا. voilà تزيدي لها design هكذا، voilà ماشي بزاف. voilà انتي تحصلتي على des boîtes تاع les épices بحاجة ما كان والو، حاجة مزبلة كما يقولوا المسخاوتنا المصاروه، تكوني راح ترميهم تستغليهم في حاجة كيما هذه خير. تقدري حتى تكتبي تاع زريعه البسباس الا كنتي ما تشربي بزاف تيزانات ولا مولا بيتك ولا، تقدري ديري يعني حتى الزرارع هادو. اذا البنات هاوليك les boîtes تاوعي تحصلوا على هذا الشكل هذا، هاوليك ان شاء الله تجربوا هاد، يعني تطبقوا هاد الفكرة هذه او هاد التدبيره هذه وتنال اعجابكم. ما قعد لي غير نقول لكم الا عجبتكم هاد la vidéo، عجبتكم هاد التدبيره هذه، ديروا j'aime، ديروا partage، اشتركوا في القناة الى اول مرة تشوفوا القناة ديالي. والسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. سلام.